الله يسعد لي مساكم وكل أوقاتكم. اليوم رح نعمل مع بعض كيكة النسكافيه الباردة، بس ب10 دقايق بدون فرن ولا بيض، سهلة وسريعة التحضير والطعم ولا أروع. بنحتاج 2 كوب من الكريمة السائلة، كريمة الخفق طبعا، مع معلقتين سكر، وبخفقهم كتير منيح. بس قبل ما نكمل وصفتنا لا تنسوا الاشتراك بالقناة. وهلأ بعد ما خفقتهم طلعت معاي النتيجة مثل هيك، مثل القوام هات بالضبط. هلأ بحتاج معلقتين من النسكافيه، كوبين من الماء الدافئ، وبخلطهم. بنحتاج باكتين من بسكوت الشاي، اي بسكوت متوفر عندكم بالبيت بتقدروا تستخدموه. هلا هون انا مسكت بسكوتين وحطيتهم فوق بعض وغطستهم بالنسكافيه وحطيتهم بالبايركس. كمان شربت البسكوت وحطيت طبقة من الكريمة. برجع بعيد نفس الخطوات مرة تانية. هلا هون انا شربت البسكوت مرة تانية لأتأكد انه كل البسكوت وصلوا النسكافيه. وهيك بكون خلصت الطبقة الثانية. هلأ راح أحط الطبقة الأخيرة وهي الكريمة، وراح أزين بالكاكاو. وبعد ما أزينها وتطلع معنا بهذا الشكل راح أحطها بالثلاجة لمدة ساعتين. وهيك بتكون خلصت وصفتنا لليوم. صحتين وألف عافية على قلوبكم كلياتكم. فضلا وليس أمرا لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. مع السلامة.